عملنا اليوم الاجتماع مع المعتصمين اللي في الكامور الكل. الاجتماع هذا صار اليوم المغرب باش نحكوا في القرارات اللي جابها، اللي دعم بها الوزير، اللي دعم بها القرارات الاولى. احنا مشي في بالنا دعم جاب، معناها قلنا فهموا الحكاية وفهموا المطالب وجابوا حاجة باهيه، جابوا حاجة اللي احنا طموحات الناس هذه المنتفضه في تطاوين وفي الكامور في جهات تطاوين الكل. اولا يا سيدي، احنا بنعطيكم شنو اللي جاب الوزير امس في الاجتماع بتاع امس. جاب 500 موطن شغل في الصحراء، قال 150 تو، معناها هذا فوريين، نقولوا الجمعة الجاية ولا 3 أيام أخرين ولا هذا فوريين، و350 الأخرين على 3 أشهر. قال تو نقسموهم على 3 شهور ما يكملوا 3 شهور كان ما يقولوا 500 يمشوا للصحراء، و50 مليار صندوق هذا باش ينحطوا في صندوق جهوي للتنمية. بنبدو بشوي بشوي. احنا رد على الوزير هذا وعلى التليفونات اللي جتنا البارح التنسيقية وعلى الكلامات وعلى الناس، على كل شيء. باه 500، احنا ماهوش المطلب نتاعنا، ماهوش 500 واحد يخدموا في الصحراء. صحيح نحبوا نخدموا في الصحراء ونحبوا نخدموا في الشركات اللي منتصبة في بلادنا، اما حاجتناش ب 500 واحد يخدموا في الصحراء. احنا 500 ضربت عملنا بهم الفتنه، معناها التطاوين فيها 500 بطال. صحيح انت معناها جي سيد وزير حل المشكله، جاب 500 موطن شغل في الصحراء، كو تطاوين تو السماء زرقاء والعصافير تزقزق. لا اخوي، بيجيب لي بيقول لي لا، انا ما هيش 500 واحده، انا عندك انا في البيئة وعندك. لا، الناس راهي مطالبها تو البترول، تحب حقها في البترول عندها يا سيد الوزير، تحب حقها في البترول عندها يا سيد الوزير ويا حكومة كل. راي المطالب بتاع الحكومة، المطالب اللي طالبينها من الحكومة، رانا حاجتنا بنصيب الجهة نسبة مئوية. نسبة المئوية بالله تو يأولوا فيها في البلاتوات، النسبة المئوية هذه بيعملوا لنا منها معناها احنا رانا بنقسموا على الدولة. لا، عمرنا ما نقسموا على الدولة، لأن احنا قلنا راي هيك راك شركات بتعطيها للدولة مش تعطيها للمعتصمين، بيصير فيها صندوق جهوي، راه ماهوش تابع المعتصمين باسم فلان ولا فلان، وماهوش انقسام على الدولة. يا خويا، البلاد هذه مهمشة عندها 60 عام، ما فيها حد شيء، ما فيها حد شيء، كان كياس رئيسي وقهاوي. هذه دائما كلمة نعاود فيها، معناها باش هاك اللي أولوا في الكلام بتاعنا في البلاتوات تاع التلفزيون وفي الإذاعات وفي الفيسبوك وفي كذا، يقول لك هم يطلبوا في نسبة لهم، ايش معناها؟ ما حتى الجهات الأخرى يطلبوا نسبة لهم. لا لا، احنا لا اخويا، لا نطلبوا فيها، ما نطلبوا فيها لديارنا. احنا راه هيك بتتحكم فيها الدولة، واحنا juste رانا رقابة نشوفوا، ما عاد مصدقين حد، ما عاد مصدقين حد. احنا جاية ولاية في منطقة بترولية، ما عندها من نصيب البترول كان كلمة البترول، ولا كان على العسة على السرقة اللي يسرقوا فيها، هذا نصيبها راهي البلاد هذه. معناها احنا بالنسبة لل côté هذه لولا نرجعوا 500 خدام نجيبهم في الصحراء، راه ماهوش مطلب اهالي تطاوين. 50 مليار ما يخدموش كياس، بتجي تخدم كياس، بتعبد كياس 50 مليار ما يخدموش كياس 10 كيلومتر. معناها نحب نقولوا للحكومة هذا بيك شوي جدي مع أهل تطاوين.